السلام عليكم. من حوالي سنتين في شاب أمريكي اسمه إياد من عيلة نصرانية. والده كان مصري مهاجر لأمريكا وأمه أمريكية. إياد بعد فترة طويلة من قراءته عن الإسلام واهتمامه إن هو كان عنده بعض الشكوك بدأ يقرأ عن الإسلام كتير جدا، وبفضل الله ربنا من عليه وأسلم. مش بس كده، والده كمان بفضل الله أسلم معاه. بعد فترة من إسلام إياد كان ما شاء الله عليه متحمس جامد جدا للإسلام. بدأ إن هو يفكر إزاي إن هو يدعو اللي حواليه للإسلام، خصوصا بعد ما ربنا من عليه بإسلام والده. أول حد جه في باله كانوا اتنين شغالين في الشركة بتاعت والد إياد وبتاعته، بنتين كانوا شغالين معاه. هو شاف ان هم اخلاقهم جميله، ان هي ممكن ان هم يدعوهم للاسلام. بدا ان هو يدعوهم للاسلام، لكن في الفتره ديت كان اياد ما عندوش المعلومات او الاجابات اللي ممكن كمتشككين هم او ان هم هيسالوها مش هيعرف يرد عليهم. طلب اياد من اتنين يساعدوه، من اتنين من اخواننا الافاضل اللي شغالين في الدعوه ولغتهم كويسه. بدا ان هم يطلب منهم مساعدتهم يساعدوه عشان يبدا ان هو يتكلموا مع البنتين دول. كانت اول واحده منهم اسمها جوري، والتانيه اسمها سيلين. جوري ما شاء الله كانت مهتميه كتير جدا وكانت ذكيه جدا. فبفضل الله بعد تقريبا فتره تقريبا 3 شهور بدأت إن هي سألت الإخوة أعتقد تقريبا أكتر من 200 سؤال وشبهة عندها عن الإسلام. بعد ما بدأت إنها تسأل الأسئلة دي كلها بدأ يحصل عندها يقين بفضل الله في الإسلام، وبفضل الله جوري أعلنت إسلامها وبقى اسمها عائشة. عائشة بعد إسلامها ب3 شهور، أقل من 3 شهور، كانت بفضل الله أتمت سورة البقرة كاملة قراءة وتفسير بكل ما تحمله الكلمة من معنى. عرفت كل معانيها وكل الأحكام اللي فيها، واكتر من 100 او اكتر من الاحاديث اللي احنا ممكن يكون كتير مننا من المسلمين ما يعرفوش عن الاحاديث ديت حاجه. وان شاء الله احنا ممكن ننزل الاسئله بتاعتها والاجوبه اللي كانت بتسال فيها الاخ باذن الله. كانت بدات مع بدايه الشهر الثالث عائشه تبدا في سوره ال عمران، لكن سبحان الله قدر ربنا سبحانه وتعالى ليها ابن عم، وهي كانت من اصل اب فرنسي وام امريكيه، وابن عمها لسه الاصول الفرنسيه فيه متجذره، فكان على مشاكل معاها. ولما حصل اسلامها زادت عصبيته ضد الاسلام وقتلها. نسال الله يعني ان ربنا يرحمها ويتقبلها ان شاء الله، ويكون دي خاتمه حسن خاتمه ليها باذن الله، ويغفر لها ويرحمها. وما تنسوهاش في دعواتكم ان شاء الله. عائشه الاخت الثانيه اللي كانت معاها في نفس الشركه اللي هي سيلين كان اسلام عائشه ليه اثر كبير جدا عليها، ودخلت قرأت كل الاسئله والاجوبه اللي كانت عائشه سالتها، والاجوبه اللي الاخوه بفضل الله ردوا عليها فيها. جزا الله خيرا من اخونا احمد على الموضوع ده. بعد فتره سيلين لما قرأت ده كله بعد شهر ونص تقريبا من اسلام عائشه، بفضل الله سيلين اسلمت وسمت نفسها لين. وما شاء الله يقينها عالي جدا. وكانت الفتره وقت لما كانت عائشة لسه عايشة، كان الوقت ده كان وقت جميل جدا بينهم وبين بعض، كانوا بيعينوا بعض على الطاعة. لكن قدر ربنا سبحانه وتعالى ان عائشة يحصل لها الحادثة وتموت. اياد ما وقفش على كده، عنده اخته لسه موجودة في استراليا، وحب ان هو يعني يبقى بنتين شغالين معاه ويدخل له اسلام، وهو اخته اولى بيه. بدأ ان هو يجتهد مع الاخوة اللي شغالين معاه اللي هم الاخين جزاهم الله خيرا، يبدأوا ان هم يكلموا اخته ريلام بدأ يتكلموا معاها، لكن كانت استجابتها اقل شويه. لكن بفضل الله بعد فتره بدات انها يحصل عندها بعض الشكوك، وتبدا انها تسال ويترد عليها والكلام ده كله. لكن حصل ان والدها والد اياد تعب وبدا يدخل في وقت مرض شديد. الفتره دي من ضمن حد كان اقترح عليها ان انت شدي حيلك في الاسلام ووالدك هيبقى مبسوط. وهو كان والدها كان نفسه يطمن عليها انها تدخل الاسلام. فعلا اسلمت وقالت لوالدها ان انا اسلمت، وبدات ان هي راحت في طريقها من استراليا عشان خاطر تروح تشوف والدها قبل وهو تعبان. لكن قدر ربنا سبحانه وتعالى قبل لما توصل له امريكا وهي في الطريق والدها توفي. حزنت كتير جدا على والدها واكتئبت، وكان حصل لها صدمه كبيره جدا. الصدمه دي على اثرها رجعت تاني عن اسلامها، وقالت ان دوت ابتلاء من يسوع، وبدات ان هي ترجع عن الاسلام. الفتره دي الاخوه اجتهدوا عليها، بدأوا ان هم يكلموها ويفهموها ويرجعوها. الحمد لله بفضل الله رجعت قبل ما كانت هترجع استراليا عشان هتتزوج من شاب نصراني في استراليا. الحمد لله رجعت، وبدأ الاسلام هيرجع تاني بفضل الله قوي جدا، اقوى من الاول بكتير.
وبقالها دلوقتي فتره طويله جدا اكتر من شهر موجوده في مسجد على طول ليل ونهار، وبتدعو وبتتقرب لربنا سبحانه وتعالى، وهي الحمد لله دلوقتي افضل بكتير جدا من قبل كده. انا ليه بعمل الفيديو دوت؟ انا بعمل الفيديو ده عشان 4 حاجات. اول حاجه، عايزين ما ننساش عائشه، ندعي لها بالرحمه والمغفره، وان شاء الله ربنا سبحانه وتعالى يتقبلها، يتقبل اسلامها وحسن خاتمتها. تاني حاجه، عشان خاطر اياد ولين. اياد ولين حاليا هم موجودين في العزل الصحي، ولان هم اتصابوا بالكورونا وحاليا هم في الحجر الصحي وتعبانين. اياد ولين هيقراوا كل التعليقات وكل دعائكم ليهم. حابب ان احنا ندعمهم، وان احنا ندعو لهم، وان احنا نحسسهم ان احنا عارفينهم، وان احنا قريبين منهم، وان احنا كمسلمين كلنا جسد واحد. رابع حاجه، عشان خاطر ريلام حاليا، وهي هتقرا كل الكومنتات وهتشوف الفيديو دوت. ريلام حاليا هي في وقت حزين جدا، لان اقرب حد ليها والدها توفي فتره قريبه، بعد كده اخوها في الحجر الصحي بسبب كورونا وتعبان، وصاحبتها وصديقتها لين مريضه وفي الحجر الصحي. ريلام هي حزينه جدا في الفتره الحاليه في الايام ديت. احنا بنحاول ان احنا ندعمها وبنحاول ان احنا نصبرها، لكن انتوا كمان دعائكم وتعليقاتكم عليها، وازاي ان احنا نقف جنبها ونقربها من ربنا سبحانه وتعالى ونذكرها بربنا سبحانه وتعالى دوت مهم جدا. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.